السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. النهاردة ورد أيضا، ولكن ورد برضو بطريقة مختلفة وبعرض مختلف. فيديو النهاردة للمبتدئين. رسم الورد ورسم فازة، وإن شاء الله نتعرض لورد مختلف أيضا وأفكار مختلفة غير اللي فاتت، ونقترب جدا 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 بالكاميرا علشان نشوف تفاصيل الورد اللي هنعمله النهاردة وكيفية ضربات الألوان، سواء كانت ظلال أو أضواء. بنعمل الأول خطوطنا، كاسة الورد والترابيزة أو التكتوجة اللي محطوط عليها الورد في زاوية برضو هتاخد ظلال وأضواء. أدا جرسة التكتوجة، والقاعدة ده باين منها حتة صغيرة ومحطوطة في محراب في البيت، في زاوية من البيت. محراب واخد دوران نص دايرة كده، ومحطوط فيها العنصر بتاعنا أو الشكل بتاعنا أو الفازة بتاعتنا النهاردة. هذا شكل يعني تخيل مبدئي للورد وأماكن الورد، ونبدأ نحط الظلال والأضواء. طبعا واخدة نفس الألوان بتاعت اللوحتين اللي قبل كده، لأن الثلاث لوحات هيتحطوا مع بعض في مكان واحد. الخلفية الزيتي بندي الظل الأول أهو، وبعد كده بنطلع بالأضواء شيئا فشيئا، وبنمزج وندمج الألوان أول بأول. بحط اللون الفاتح أهو علشان أمزجه في اللون الغامق اللي أنا حطيته، فيديك التدريج اللي احنا بنشوفه ده. وناخد بالنا من نقطة مهمة أو جزئية مهمة، إن اللون اللي بيتحط الأول هو اللي بيسيطر. يعني أنا اللوحة ناشفة قدامي، حطيت اللون الغامق، بيفضل اللون الغامق مسيطر على المنطقة اللي أنا حطيته فيها. حتى لو جبت فاتح خالص أبيض وحطيت عليه بيبلعه ويظهر الغامق، ولو تأثر بيتأثر يعني تأثير خفيف جدا. ولو حطينا الفاتح الأول بيكون هو اللي مسيطر على المنطقة اللي اتحط فيها. حتى لو حطيت غامق بيرجع تاني يفتح منك ومتعرفش تحط الغامق كما ينبغي. فانت بتحط الغامق في مكانه الأول والأبيض في مكانه، وتبدأ تدمج الألوان. هيفضل الفاتح مسيطر على المكان اللي انت حطيته فيه، والغامق مسيطر على المكان اللي انت حطيته فيه، وتدمج، فبيطلع الدمج بالشكل اللي احنا بنشوفه. يعني مهم ان انت تحط الغامق في مكانه الاول، كل لون في مكانه، وتدرج اول باول، وتمزج الفرشة رايح جاي عرضي ورايح جاي رأسي. بتلاقي كل لون مسيطر على المنطقة اللي انت حطيته فيها. اللي انا بعمله حاليا ده ظل، يعني ظل الفازة نفسها على الحيطة. طبعا الورود هتداري الكلام ده كله، ولكن احنا بنعمل برضو ظلال مبدئية، وهنعمل ظلال الورود نفسها كمان على الفازة وهكذا. ولكن الظل مناسب لإيه؟ مناسب للأرضية اللي أنا بحط عليها الظل. كل دي ظلال علشان احنا هنعمل المجسم نفسه بعد كده اهو. الفازة اللي فوق حطيت اللون الغامق في مكانه ازاي، واللون الفاتح في مكانه، وكل لون هيفضل مسيطر على المنطقة اللي هو فيها.
مهما تحط بالفرشة بقى على الغامق ده بالفاتح هيفضل غامق برضه، مش هتعرف تظهر الأبيض عليه تاني. والأبيض نفس الكلام، لو حطيت عليه بالغامق بيبلع الغامق ويطفو هو على الوش، إلا إذا استنيت بقى لما الألوان تنشف، أو أنت نشفت الحتة اللي أنت عايز تحط فيها لون تاني بحتة قماشة أو منديل، وبعد كده تحط لونك الجديد. إنما طول ما اللون طري كده بيبلع بعضه، ولذلك احنا بنسيب العنصر يشد مع بعضه شوية تاني، ونرجع نفتح لو احنا عايزين نفتح اكتر، ونغمج لو احنا عايزين نغمج اكتر. يعني ما بنديش الملامح الدقيقة غير لما العنصر يشد شوية عشان الالوان ما تبلعش بعضها. يبقى احنا بنحط الفاتح في مكانه والغامق في مكانه. شفت انا بقى يعني الفرشة باخد لون غامق خالص اهو، احط الحتة اللي اتحط فيها اللون الاول لا يمكن كل ما تحط لون غامق يتبلع لو انت بتعمل على الفاتح يعني. والفاتح لما تيجي تحط عليه، والغامق لما تيجي تحط عليه فاتح يبلعه. فالحاجات دي مهمة جدا تكون واخد بالك منها وانت شغال، علشان ما تتضايقش وتتنرفز. الالوان مش راضية تجيب معاك، فلازم تكون فاهم الكلام ده. يا اما تمسح المنطقة دي تاني وتحط لونك اللي انت عايزه، يا اما تشتغل في عنصر تاني لحد ما الالوان تشد وترجع ايه تحط عليها بالوانك اللي انت عايزها، الالوان الجديدة. حطيت الغامق وبرضو جسر الظل بين الفازة والمنضدة، او بين الفازة والتكتوجة. والظلال بنحطها واحنا ماشيين في الطريق، وسايبين اماكن الاضاءة اهيت عشان هنحط عليها اضاءة دلوقتي. نحط اضاءة على نضيف علشان تقبل معانا وتظهر مضيئة. اللون اللي اتحط الاول خلاص تيجي تحط عليه تاني صعب، الا اذا شد شوية. بنظلل اكتر من ناحية اليمين، لان مفهوم طبعا ان الاضاءة جاية من على الشمال، مفهوم من خلال الاضواء اللي احنا حطيناها والظلال. ادي الابيض اهو سايبين له مكانه، ما جيناش ليمه عشان لما نحط الابيض نلاقيه ظاهر معانا. لان زي ما قلنا وبنكرر، لو كنا حاطين ظلال في المنطقة دي وجينا نحط الضوء او الابيض ما كانش هيبان. نعمل جسور ظل بين تنايا التكتوجة. التكتوجة لها يعني في حلية مرتفعة وأماكن منخفضة، فبنحتاج نحط جسور الظل بين كل قطعة والتانية، بين كل مجسم والتاني. وأيضا في الجزئية دي بنحط الظل الأول أهو، وهنرجع نحط الفاتح في الناحية التانية ونمزج الألوان مع بعضها. وتلاحظ إن أنا مراعي المثلثية الظلية والمثلثية الضوئية. وده جسر الظل بين الجرصة والقعدة. طبعا القعدة تحت مدارية ففيها ظل شوية. نزود الضوء شوية، شد المنطقة شدت شوية، نزود الضوء في الأماكن البامبيه العالية المنفوخة علشان تديك الدائرية، ومحافظين على المثلثية الضوئية والمثلثية الظلية. والحتت اللي هي بارزة مرتفعة خدت أضواءها.
الضوء. والظل في الأماكن الأعمق. وادي الورود هنبدأ نديلها خطوط مبدئية علشان نعرف الأماكن بتاعتها. بنحدد مساحات، تحديد المساحات بيريحك. ليه؟ علشان لما نيجي ندي الغامق نحافظ على المساحات دي، نسيبها فاتحة. ليه؟ علشان لما نيجي ندي ألوان الوردة نديها على نضيف، والألوان ما تبلعش بعضها. لأن لو حطينا غامق كله، أنا هحط الغامق أهو في مكان يعني على أرضية نضيفة، ما هي الظلال اللي أنا حطيتها أو الأضواء أو الخلفية اللي أنا حطيتها الأول شدت. أبدأ أحط، شفت تأسيس للأوراق، وسايب المساحات اللي أنا حددتها مساحات الورد. ليه؟ علشان لما أجي أحط ألوان الورد تفضل بالألوان اللي أنا عايزها، والألوان ما تبلعش بعضها. الخطوط اللي أنا حطيتها الأول وضحت لي الطريق علشان أحط ألوان كل عنصر وأنا مرتاح، من غير ما انتوه في الرسم بتاعي. فوضع الخطوط المبدئية مهم، إلا إذا أنت يعني تكون مارست الرسمة دي كتير وعارف الوردة في الحتة دي والأوراق في الحتة دي، ممكن تحط ألوانك على طول. لكن الأفضل برضو تحديد الخطوط. طبعا زي ما حطينا اللسعات الضوئية بنحط اللسعات الظلية اللي هي بنقول عليها ايه، أعلى ظل وأعلى ضوء. أعلى ظل بيكون في الأماكن العميقة بين الأشياء وبعضها، وأعلى ضوء بيكون في الأماكن المرتفعة البارزة ناحية الضوء. اللي أنا بعمله حاليا ده ظلال للورود اللي فوق الفازة، في ظلال يمين وشمال اهو. الظلال دي مهمة جدا، بتكون مسؤولة عن إبراز العنصر اللي أنت شغال فيه، وكأنه فعلا الأشياء مرتفعة عن بعضها. فالظل ده بيعمل الخداع البصري. بدأت أحط الورد أو أملى مساحات الورد بلون مبدئي بالأبيض أهو. طبعا الألوان لسه معكرة تحت، ولكن أنا عايز العكر ده، أنا عايز الأبيض ما يكونش أبيض خالص. ليه؟ ليه؟ علشان لما أجي أحط الأضواء بلون أبيض تاني تبان معايا، إنما لو حطيت أبيض على أبيض مش هتبان. فأنا يعني محتاج إن اللون يكون معكر كده، فبستفاد من اللون اللي تحت، أو من طرف ورقة أنا حطيتها فتعكر معايا الفرشة بتاعتي، فبدي اللون المبدئي والمساحة المبدئية للورد أو أماكن الورد أهو. كل الورود البيضة عملتها باللون الأبيض المعكر، وأرجع يعني هنا معانا ورود وردي وورود بيضة. ما هو الطابلو ده أو البرواز ده هيتحط مع البراويز الاتنين التانيين. كان في واحد ورود بيضة وبرواز تاني ورود اللي هي الوردي أو الكشميري أو اللون الوردي اللي أنا شغال فيه حاليا ده. فالفازة دي جمعت بين الاتنين، يتحطوا الثلاث فازات على شكل سلم كده، بيكون شكلهم ملفت وجميل في الشكل العام يعني. المهم ان احنا معانا لونين من الورد. اللون اللي انا شغال فيه ده حاليا اللي هو عاطي للورد شوية، واللون الابيض الورود البيضاء. شوف يعني بيضة ولكن واخدة يعني فيها صفار، فيها بيج. هنشوف ونقترب بالكاميرا جدا من بعض الورود الجديدة ونشوفها بتتعامل ازاي
بشكل سهل وبضربات، يعني في أماكن معينة برضو بشكل سهل بإذن الله. معايا الوردة ببدأ أشكل فيها بألوان متقاربة، لسه مش هزود أضواء ولا هزود ظلال، ولكن بألوان متقاربة كده لحد ما أحدد ملامح الوردة وأعرف اتجاهات الأوراق، وبعد كده أضرب بالضربات الفاتحة اللي هي بتبين وبتعمل تباين بين الأوراق وبعضها، فتقوم تظهر معاك الوردة. وكذلك أي عنصر أنت شغال فيه. نحط ألوان مبدئية لسه ما يعني براحتك خالص، حط ظلال وأضواء بشكل مبدئي متقارب كده، وتزود في أضواءك وظلالك الآخر عشان تعمل عملية التباين وفصل كل ورقة عن التانية، وتبدأ تحدد الدوائر لكل عنصر بتعمله أو لكل ورقة بتعملها. وده كله لسه شغال بإيه؟ بالألوان اللي هي الوسيطة، اللي هي مش غامجة ولا فاتحة. معلش احنا بنكرر الكلام، والمثال بيقول لك ما تكرر تقرر. من كتر التكرار هنفهم وهنعرف واحدة واحدة. بدأنا نحدد بعض الأوراق أهو، بعمل جسر ضوء واخد منه، حددنا ده ورقة ومن هنا ورقة، بالراحة كده بسن الفرشة الأوراق اتحددت قدامنا. ما علينا إلا إن إحنا نحط جسور ضوء بشكل أدق على كل ورقة متحددة قدامنا، وخاصة في الإيه في الأماكن المرتفعة، يقوم يحصل معانا التباين. طيب تعالى للوردة دي، هيكون فيها الشغل أوضح شوية. اقتربنا حددنا بلون وسيط، قلب الوردة باين خالص اهو، خدت بالك؟ ده قلب الوردة، وبنبدأ ندي أضواء باللون الأصفر الخفيف كده في جانب الضوء، ونغمق بجسر ظل كده في أعمق حتة في الوردة، وبعض جسور الظلال هنا وهنا اللي هي الأوراق الملفوفة، بس بلون أخف شوية من اللي احنا حطيناه في العمق. ولسه بحدد أماكن الأوراق بالألوان الوسيطة، اللي هو اللون له غامق وله فاتح. ما بنزلش بالفاتح خالص غير لما بتتحدد الملامح قدامي، أبدأ أعمل التباين، أحط جسور الضوء في أعلى الأماكن وجسور الظل في أعمق الأماكن. أبدأ أحط الأضواء بتاعتي اهوت واحدة واحدة. أهي دي الأوراق الملفوفة بشكل مبدئي، لسه هحط على أطرافها بلون فاتح خالص فيحصل التباين. وأنا بحط الضوء اليم اليم الشمال، الضوء جاي من الشمال، فأي ورقة ظهرها للضوء بنورها زي ما احنا شايفين، والأوراق اللي اليم هناك وشها هو للضوء بفتحها برضه اهو، ومحافظ على الظل في الناحية الناحية اليمين. أنا لسه هنور وهنور في الناحية الشمال، ولما باجي للناحية اليمين في الأوراق اللي تحت دي بنور بس بحذر كده. إنما هنا بحط أضواء عالية خالص إزاي، الأوراق على بعضها وبعض أطراف الأوراق الملفوفة الضوء من على من على الشمال، ونرى على اليمين لا، يعني حذر الأماكن اللي هي معرضة للضوء فقط.
وأوزع بعد ما اديت أطراف أو جسور الضوء. الفرشة بيكون فيها لون، ببدأ الأول بإيه؟ بالناحية الشمال عشان هي اللي مضيئة، لون أبيض يعني لون الإضاءة. اللون خف شوية بروح ليم الإيه؟ ليم اليمين. وحتى الأوراق اللي في وش الإضاءة اللي وشها تعرض للضوء بتاخد الإضاءة. وبعد ما أحط الجسر بعمل التدريج اللون اللي احنا بنشوفه. ومن هنا يعني إيه الظل، ولكن الورق شفاف فالنور عامل فيه ضي كده من تحت، والأطراف اللي فوق خالص هي اللي واخدة إضاءة، ولكن واخدة إضاءة بحذر زي ما احنا شايفين. وأطراف الأوراق اللي تحت الملفوفة دي هنعمل تباين خفيف أهو، وهنا برضو علشان تبين لك اللفة بتاعتك. الوردة خلصت بشكل بضربات منظمة وقريبة. يا رب نكون يعني استفدنا واستمتعنا برسمة الوردة اللي فاتت دي. ودي وردة بشكل تاني. خلصنا الورد اللي هو اللي فيه الحمار، ونروح للورد اللي هو الأبيض اللي فيه الصفار. نفس الكلام، بنفضل شغالين باللون الوسيط لحد ما نحدد أماكن واتجاهات الأوراق، وبعد كده نحط اللسعات الضوئية واللسعات الظلية عشان يحصل التباين اللي احنا عايزينه. الوردة دي يعني واخدة شكل مختلف شوية، أوراقها مفتوحة غير الوردة التانية، أوراق ملفوفة شوية، إنما دي أوراقها مفتوحة وطبعا ألوانها مختلفة. بتاخد الظلال المناسبة لألوانها وكذلك الأضواء. وتعالوا نشوف الوردة اللي في الجنب دي بضربات بسيطة جدا تظهر معنا بسرعة. الحد بتاع الأوراق اللي يم هنا اهو خلصت. سمك الأوراق اللي هي مجلوبة اليمينة دوبك شايفين سمكها. وادي الأوراق البعيدة بأقل إضاءة شوية، ونيجي في العمق نزود الظل شوية. ظهرت الوردة معنا بسرعة وانتهينا منها. وتعالوا نشوف الوردة دي برضو بندي الجلب بتاعها اهو، وادي تحديد الكاسة بتاعت الوردة. وندي بقى أضواء خفيفة في الناحية الشمال، وعلى أطراف الأوراق هندي جسور ضوء. تابع معايا. بمجرد ما هندي جسور الضوء على أطراف الأوراق هيحصل تباين في الحال أهو. أدا طرف ورق وأدا طرف تاني جسور أضواء أهو. حصل التباين إزاي؟ علشان نيجي على الكاسة نفسها وندي أطرافها أهو، فيحصل تباين أيضا. هذا الأوراق، وطبعا بندي الإضاءة في الشمال. الورقة خدت طرفها ومجسمها كله أو مساحتها كلها، والورقة اللي تحتها دي كانت يدوبك الحرف بتاعها اللي باين. والحروف اللي في الناحية اليمين واخدة إضاءة بس على الحروف اللي فوق المرتفعة اللي هو طالها الضوء. أما مساحة الورقة نفسها مظللة، إنما مساحة الورقة اللي اليمينة هنا في وش الضوء واخدة ضوء. والأوراق اللي هي بعدت عن الظل خدت ضوء أكتر. وهذا الوردة دي خلصت بنفس الطريقة. تعالى على التانية دي هقترب بيها، لأن الوردة ديت يعني اتجاه مختلف شوية، مجلوبة اليم هناك، فخدت يدوبك أطراف خفيفة كده لأوراقها اللي هي اليم هناك.
انما قلبها مش باين، لسه هنعمل لها الفرع بتاعها هيكون من الوسط كده ونازل الاخر واحنا بندي الاوراق. ومجرد ما حطيت قلب للوردة زي ما احنا شايفين كده ظهرت معاك، ومع إظهار بعض الأطراف للأوراق الملفوفة ظهرت معاك الوردة من الأشياء العشوائية اللي هي بتظهر بسرعة ولكن بضربات معينة زي ما احنا شايفين مع بعض. الوردة دي هنقترب خالص ونشوفها برضو روعة، اتجاهها مختلف، قلبها اليم هناك يا دوبك ظاهر معانا النظرات وأنواعها. النظرة لقلب الوردة هنا نظرة بعدية مش متجهة لينا، ولكن متجهة اليم هناك لبعيد. فالكاسة بتاعتها احنا شايفين العرض بتاعها كبير وكذلك الارتفاع بتاعها. اما قلب الوردة نفسه يا دوبك شايفينه، لان نظرتنا دي نظرة افقية بعدية. وبعض الاوراق فوق بعضها هكذا ظهرت معاك الوردة المدورة الجميلة بتاعتنا دي. وادي الأوراق، ادي الورود تقريبا انتهت. نبدأ نشتغل في الأوراق. هذا الفرع بتاع الوردة المقلوبة اللي قلنا عليها. احنا كنا مدين ألوان مبدئية للأوراق، هنبدأ نحط بعض الأوراق الفاتحة اللي هي طالها الضوء فظهر خضرها شوية، ونسيب بعض الأماكن المظللة أو الأوراق العميقة المظللة اللي الضوء ما طالهاش. هكذا. وفي الوش هنا هنعمل ورقة اهو بلون أخضر، ونرجع نحط عليها بإضاءة تاني حالا بإذن الله. نقترب بالكاميرا علشان ننهي بهذه اللمسات رحلة النهاردة. وفي الختام بفكركم بالإعجاب، ما تنسوش الإعجاب دعما لنا كي يستمر الخير على أيديكم. وعلى أمل لقاء بكم ومعلومات جديدة وأجواء جديدة وعناصر جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.